لكم، ما عندي ما نقول. والله لحياتي في خطر، لا اخرج الا بحراسه. هادو ولاد الحرام تجاوزوا كل الحدود، كنقولها وكنعاود نقولها، حياتي في خطر. تقليد والذنوب فاطمة الزموريه على جد بابكم الكلب الى يوم الدين. دائما كنت كنضحك بها، والله انني صادق فيما اقول. الا وهبت روحي لهاد الناس هادو، اللهم انا بوحدي ولا هاد المغاربة هادو كيتحكم فيهم، دخلوا عباد الله الحبس. اقسم بالله واني صادق وكنعرف اش كنقول. لو وهبت نفسي، انا وهبت نفسي فداء لهاد الناس هادو، لا يعقل. حيت منين غادي يقتلوني هادو ولاد الكلاب، ديك الساعة واقيلا عاد تحرك النيابة وتفتح تحقيق جدي في هاد النصب وهاد الاحتيال اللي كيتعرضوا ليه المغاربة. تيبان لي الا كانت روحي غتوقف هذا النزيف. ونشوف عباد الله كتدخل الاعدام، شوف واحد مشدود في طنجه، شوف واحد داير ليه الدعاره في الاخر، واحد داير ليه، وهما كيطلعوا في التيك توك. الى اللقاء.